السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد. أهلا وسهلا فيكم جميعا بقناتي، قناة لارا طائش على اليوتيوب. اليوم رح أحضر معكم طريقة عجينة القطايف، رح أحضرها إن شاء الله بطريقة سهلة ومبسطة وخطوة بخطوة. بس قبل كل شيء لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس وتحطوا لايك، وخلينا أبدأ مع بعض بطريقة تحضير العجينة. رح احتاج لتحضير العجينة 4 أكواب ماء. أنا هون استخدمت الماء العادي، رح احطه بالمضرب الكهربائي، وطبعا فينا نستخدم المضرب اليدوي بس رح ياخد معنا جهد أكتر، مو أكتر من هيك. ورح اضيف كمان 3/4 كوب سميد. أنا هون استخدمت السميد الوسط، وفينا نستخدم السميد الناعم. ورح اضيف 3 أكواب طحين، رح اضيفهم كلهم بالمضرب الكهربائي. ورح أضيف 3 معالق حليب بودر. حليب البودر رح يعطي طعم طيب للعجينة، وبنفس الوقت اللون كمان رح يعطي لون ذهبي كتير حلو. ورح أضيف معلقتين كبار نشا. ورح أضيف 3 معالق سكر، وفينا كمان نحط معلقتين سكر، هذا الشيء اختياري. وهون حطيت معلقتين صغار بيكنج باودر. ورح أضيف أقل من ربع معلقة صغيرة كرنوبات الصوديوم. ورح أحط كمان رشة ملح، رح أحطهم كلهم مع بعض واضربهم بالمضرب الكهربائي. مثل ما ذكرت مسبقا كمان فينا نستخدم المضرب اليدوي بس رح ياخد معنا جهد أكتر. كرنوبات الصوديوم رح تعطي قرشة كتير طيبة ولذيذة لعجينة القطايف وقت بنقليها. أنا هون صبايا كنت رح أستخدم الخميرة الفوري، بس بما أنه حطيت معلقتين بيكنج باودر استغنيت عن الخميرة الفورية. يا أما بنحط البيكنج باودر لا أما بنحط الخميرة الفورية، الاثنين مع بعض ما بصير. وكنت كمان رح أضيف نصف كوب من الماء، بس شفت القوام العجينة عندي هيك كويس. إذا شفت القوام أتقل من هيك فينا نضيف نصف كوب ماء، بس إذا طلع معكم بهيدا القوام خلاص فهون ما فينا نضيف ولا أي شيء. هلأ أنا هون رح أحطهم بالجات، رح أسكبهم بالجات وأتركهم تقريبا لمدة ربع ساعة لتصير عندي العجينة جاهزة وتتخمر عندي. طبعا أكيد رح أغطيهم وأتركهم. بهالأثناء صبايا أنا هون رح أحمل مقلاية، رح أحميها على درجة حرارة وسط طبعا، وصب القطايف بهالطريقة. أنت أي طريقة بدك إياها فيك تصبيها. أنا كمان هون اخترت الحجم الوسط لصب القطايف. أهم شي يكون الغاز عندي وسط، ما لازم نعليه كتير مشان عندي العجينة تستوي. شوفوا ما شاء الله العجينة هون عندي طلعت ثقوب واستوت، فهون بتأكد لأنه عندي العجينة طلعت ناجحة. شوفوا اللون ما شاء الله، شوفوا الكنار الأبيض، فهيك عندي العجينة أنا تأكدت لأنه عندي العجينة صارت ناجحة. وبس نشفت بهي الطريقة، شفت العجينة نشفت، فهون بكون العجينة عندي صارت جاهزة وفينا نشيلها. مثل ما أنتم لاحظتوا ما بتعلق أبدا بالمقلاية وبكل سهولة فيني شيلها. وهلا هون كمان رح صب قطايف عصافيرة، واكيد القطايف العصافيرة لازم يكونوا بحجم صغير. انا هون خلصت كل الكمية عندي، عملت قطايف عادي وقطايف عصافيري، وفي منهم لونهم اشقر وفي منهم حمرتهم شوي اللي انت بدك اياه، طبعا هذا الشيء اختياري. هلا بهالمرحلة بعد ما انتهيت من صب القطايف رح اضيف هلا القشطة، رح احشيهم بالقشطة. طبعا اي حشوة انت بدك اياها فينا نحشي فيهم القطايف، فينا نحط جوز، فينا نحط فستق حلبي، لبي، قريشي، اي شيء. انا هون استخدمت القشطة العربية. شوفوا ما شاء الله عندي العجينة عم تتسكر عندي بكل سهولة، ما غلبتني ابدا ابدا بالتسكير. وهلا كمان رح احشي القطايف العصافيري. طبعا القطايف العصافيري رح احشيهم واتركهم بدون قلي. شوفوا ما شاء الله منظرهم كتير حلو. هلا رح اخذ كمان قطعة تانية وسكرها بغير طريقة، الطريقة اللي انت بتناسبك فيك تسكريها فيها. أنا هون خلصت كل كمية المقدار اللي عندي إياه من العجينة،
وحشيتهم. هلا هون بكون الزيت عندي حامي، انا هون استخدمت الزيت النباتي، طبعا الزيت كان عندي حامي قبل، فرح اقلي القطايف فيه. وفينا نستغني عن هاي المرحله، نحطهم بالفرن، نجيب صينيه ندهن الصينيه سمنه ونصف القطايف عليها، وندهن وجه القطايف سمنه ونحطهم بالفرن تقريبا بياخدوا معي 7 دقائق. رح شغل الفرن عليهم من فوق ومن تحت، كمان رح تطلع نتيجه طيبه. وفينا نقليهم بالزيت النباتي، الطريقه يلي انت بتناسبك واللي بتحبيها فيك تعمليها. هون كمان صبايا فينا كمان بعد ما نقليهم فورا نحطهم بالقطر، وفينا نقدمهم ونقدم جنبهم القطر كمان، هذا الشيء اختياري وبيعود إليك. شوفوا ما شاء الله اللون، طبعا مثل ما انتم لاحظتوا ما فتحت عندي ولا وحده. انا هون رح اقلي كل الكميه اللي عندي اياها من القطايف بالزيت النباتي. مثل ما انتم لاحظتوا انا هون قدمتهم بهي الطريقه، صفيتهم من طبق التقديم ورشيت عليهم الفستق الحلبي وقدمت جنبهم القطر. طبعا هذا الشيء اختياري، فينا نقدمهم من دون ولا اي شيء، ما نحط الفستق الحلبي. الفستق الحلبي للتزيين مو اكثر من هيك. ما شاء الله شوفوا الشكل واضح قدامكم. وبتمنى هيدا الفيديو ينال اعجابكم. اذا عجبكم هيدا الفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناه وتفعلوا الجرس وتحطوا لايك. واي سؤال او اي استفسار فيكم تحكوا معي على الانستغرام، رح اترك رابط انستغرامي تحت في صندوق الوصف. وبالعافيه يا رب وصحتين والف هنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.